عليكم. اليوم ان شاء الله نحضر معكم كيك اقتصادي بالبرتقال. اول حاجة غادي نحتاج جوج بيضات، نصف كأس من الزيت، كأس الى ربع من السكر، حبتين من البرتقال، ثلاث حبات من البرتقال، ياغورت طبيعي، نطحن كلشي في الخلاط. صافي غنضيف معلقه كبيرة من الخل، جوج خمارات، 250 غرام من الدقيق بالتدريج. صافي نخلط كلشي ونرجع معكم. صافي كان هذا هو القوام ديال العجين. انا عندي هنايا المول العجيب اللي دهنته بالزبده. صافي ندخلها الفران سخون على 180 درجه طيب ورجع معكم. كان هذا هو الشكل النهائي بعد ما خرجت من الفران، وضع في طبق التقديم ورجع معكم. غندوزو دابا باش نحضروا كريمة البرتقال. غادي نحتاج كأس عصير البرتقال مع جوج معالق كبار من crème pâtissière، وعندي جوج معالق كبار من العسل. نخلط كلشي على البارد عاد نضيفهم على النار. صافي غادي نبقى نحرك حتى تبقى ديال العجين، العافية تكون مهيله. غادي نبقى نحرك حتى تحقاد لي الكريمة. صافي هنايا الكريمة ديال البرتقال وجدات. غنزيد عليها نصف معلقه من الزبدة، صافي هنايا الكيكه بردات. غنزيد عليها الكريمة اللي تكون سخونة. صافي غنزين هنا بقطعه من البرتقال. كان هذا هو الشكل النهائي. تنصحكم تجربوها، تجيب البرتقال بواحد النكهة زوينة. غادي نقطع معكم تشوفوا. كان هذا هو الشكل ديالها. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديال اليوم. تنصحكم تجربوها، تجي واحد النكهة فيها زوينة بالبرتقال. شكرا على المتابعة ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.